دلوقتي من داخل جناح راند روفر هنتفرج على رانج روفر فيلر. فيلر دي من السيارات المميزه جدا، ودلوقتي هقول لكم هي مميزه في ايه. اولا على الحجم الجبار ده والضخامه دي، فالسياره دي نازله بموتور 2000 سي سي بس، ولكن تيربو تشارجد بيخرج 250 هورس باور، والمفروض ان هو بيدفع السياره لسرعه قصوى تبلغ 217 كيلو، وبيحقق تسارع من 0 ل 100 بالحجم ده بالقالب اللي احنا هنتفرج عليه ده في 6.7 ثانيه. انتوا متخيلين؟ بيحقق تسارع من 0 ل 100 في 6.7 ثانيه بالقالب اللي احنا شايفينه ده. الفيلر من العربيات اللي فعلا مميزه جدا في الشكل، ومميزه جدا كمان في السعر. هنشوف سعرها طبعا في الاخر، ولكن السياره نازله زي ما شايفين ب 265 45 وجنوط 21 انش. طبعا التصميم الخارجي التحفه زي ما شايفين كده، الفوانيس برغم ان انا لسه ما نورتش الاضاءه بتاعتها، الا ان زي ما شايفين تحفه تحفه فعلا بجد. انا العربيه عجباني، عربيه تحس فيها الشكل الفضائي. المصد الخلفي المفروض ان هو جاي هنا برغم ان هو مساوي يمكن الشنطه، الا ان زي ما احنا شايفين التضليعات اللي فيه. طبعا العربيه بتيجي بكاميرات محيطيه، وهنا زي ما شايفين برضو الكاميرا بنظام هنا التنظيف بتاعها اللي هو المائي بتاعها، والحساسات الركنه الخلفيه. طبعا هنا الفتحه بتاعت الشنطه كهرباء برضو بالكامل. شنطه ما شاء الله المساحه بتاعتها مميزه زي ما شايفين هنا كده، عليها علامه الرانج روفر. والمفروض بيكون هنا تحت الكفر ده بيكون فيه السبير بتاعتها، والسبير بتاعتها زي ما شايفين جنط سبور 21 انش، 5 جنط سبور اخوات. تمام، دي كده السياره من الخلف. وطبعا شنطه مميزه جدا، حافه تحميل مساويه، وهنا بتقفل وبتفتح كهرباء. تعالوا بقى نتفرج على المميز قوي في العربيه دي. طبعا انتوا شايفين هنا السبويلر شكله عامل ازاي والتضليع بتاعه، يا ريت لو نصوره هنا من الجنب، لان حتى السبويلر كمان جاي في فتحات سفليه، يعني مش على قد اللي هو من الامام، لا هنا في فتحات سفليه، مش عارف هي هتبان معاكم هنا ولا لا. وطبعا هنا الشارك تيل اللي هو الانتنه بتاعتها، وهنا فتحه السقف البانوراما. وفين المقابض؟ تعالوا بقى نتفرج على مقابض السياره اللي ما تسمحش لحد ان هو يلعب فيها ولا يحاول ان هو يسرقها اصلا. انا مجرب هنا ما بفتح، شايفين؟ ركزوا معايا تاني اللي هيحصل دلوقتي. انا دلوقتي قفلت، لما بقفل المقبض بيدخل لجوه، المرايه الضم الفلويد بتقفل، وهتلاقوا هنا كمان زي ما شايفين هنا كده المفروض المطلع اللي انا المفروض هطلع عليه بيبدا يفتح معايا. ونبدا نتفرج على الرانج روفر من الداخل. العربيه هنا الفئه الار دايناميك زي ما شايفين هنا كده المضيئه دي، وهبدا افرجكم على عدادات تحفه. هنا زي ما شايفين المقبض النيكل الضخم ده، ومعدن مش مطلي نيكل، لا هو معدن فعلا في بروده المعدن. وهنا طبعا الجلد بالخامات المميزه، وهنا زي ما شايفين هنا كده الكربون فايبر ده ولكن بطلاء اسود لامع. وهنا التخزين او الميموري بتاع الكراسي، ونظام الصوت هنا من ميريديان، ونظام طبعا سراوند ده محيطي، يعني السماعات بتبقى محيطه بيك من كل مكان، وتبدا ان انت تسمع الصوت محيطي. وزي ما شايفين هنا ده كده الكرسي بتاعنا الكهرباء، والفرش الجلد التطريز طبعا جلد طبيعي من نبا. وتعالوا هنا نبدا نتفرج على داخل السياره، وعايزكم هنا تتفرجوا باهتمام قوي على التطريز الجلد ده، جلد تحفه فعلا. يعني انا مش عارف تسمعوا صوت اهو. تمام، هنا طبعا شفتات في الدركسيون. هنبدا ان احنا هنا ندوس زرار الستارت اللي مكانه هنا زي ما شايفين هنا كده، واتفرجوا بقى على العدادات بتاعه السياره. طبعا انت حاسس ان انت راكب سفينه فضاء. اتفرجوا هنا كده بقى بالشاشه هنا. طبعا ده التحكم بتاع التكييف، هنا السرعات بتاعته تمام، وهنا التحكم في درجه الحراره، وهنا النظام اللي شايفينه هنا ده التحكم في الانظمه بتاعه السياره اللي هي طبعا انظمه التعليق. هنا ده الكومفورت المفروض بيمشي على طرق سهله، وهنا هيمشي على جريس سنو او اللي هي السجاده من التليج. وهنا هنبدا ان احنا نتفرج هنا على المض او انها تمشي في الطين. السياره طبعا مجهزه انها تمشي في جميع انواع الطرق، وطبعا نظام التعليق بتاعها بالكامل بيبدا ان هو يستجيب ويتغير للتحكمات الالكترونيه اللي هنا. طبعا هنا زي ما شايفين هنا كده ده كده بيشتغل هنا من الجوي ستيك، والمفروض ان انا لو دورت الموتور دلوقتي زي ما شايفين كده بيبدا ان هو هنا يطلع معانا الجوي ستيك، ويبدا ان هنا يديني يسمح لي ان انا ابدا النقلات بتاعه السياره. طبعا هو هنا عاطيني الرؤيه المحيطيه اهوت للسياره اهي زي ما شايفين هنا كده. وهنا طبعا الدي لما ابدا اجيب على الدي بيبدا ان هو يجيب لك الحساسات الاماميه لو في حد واقف جنب السياره من الامام. وطبعا الدي سبورت ده لما ابدا اتحرك بيبدا ان هو يجيب الوضع الرياضي. طبعا ده النظام الان اللي هو النورمال، والار اللي احنا قلنا عليه. وطبعا شايفين نقاء الشاشه ونقاء الصوره. وهنا البي اللي هو البارك بتاعنا. تمام، ده كده العدادات وهي دايره. وحابب ان انتم تتفرجوا على الموتور.
وطبعا الاستجابه بتاعته احنا بنتكلم عن موتور سوبر شارجد 250 هورس باور، ومع ذلك النعومه والعزل انت بتسمع صوته هنا بالرغم من قوه الموتور الا انك مش هتسمع له صوت. وهنا طبعا فتحات التكييف اللي هنا شكلها جميل جدا، وده يمكن زرار الانتظار هنا صغير شويه ومكانه بعيد عن ايد السائق، لان هو طبعا برضه في النهايه لازم كل حاجه فيها ميزه وعيب. وهنا طبعا التابلو الجلد الخامات الممتازه، وطبعا ما ينفعش ان احنا نقعد نخبط بقى ونعمل اصوات لان طبعا هنا الدنيا مختلفه. وطبعا الفتحه دي المفروض ان هي بتجفف المنطقه دي لما يكون في شبوره او في هنا تشبير عشان تقدر ان انت تشوف المرايات الخارجيه بتاعتك. ده كده صالون الرانج روفر من الامام، وتعالوا بينا نتفرج عليه من الخلف. طبعا من الخلف زي ما احنا شايفين برضه نفس الخامات المميزه، المقبض النيكل الكبير، وهنا الجلوس الخلفي المفروض بيكون جلوس مميز جدا. وهنيجي هنا للصينيه الخلفيه اللي زي ما شايفين اهي بتتفتح اهي كده، وبتبدا ان انت تنزل هنا مكان تحط فيه الكوبايات بتاعتك. خلاص دي كده صينيه خلفيه، والمفروض ان انت عندك هنا كمان شنطه جلد طبيعي بيدعم فيها حاجتك. وهنا التحكمات بتاعه التكييف في السياره بشاشه وسطيه، وتحكمات هنا فتحات تكييف، فتحات تكييف موجوده هنا في المنتصف للراكب الخلفي، وفتحات تكييف في القايم هنا كمان للراكب الخلفي. طبعا ده غير فتحه سقف البانوراما المحيطيه اللي احنا شايفينها هنا كده، اللي بتديك فيو جميل قوي وانت قاعد جوه العربيه. اظن ما شاء الله السياره فيها كل عوامل الامان، كل عوامل الراحه، كل عوامل الجمال. هنبدا ان احنا نقفلها تاني وتبدا ان هي تقفل نفسها. اخر حاجه واللي انا سبتها لكم في الاخر سعر السياره جايه بسعر دلوقتي، سعر السياره سعرها 2,867,000. انا والله العظيم شايف ان السعر ده مناسب جدا لامكانيات السياره، وطبعا السياره معاها 5 سنين ضمان. دي كده كانت سياره رانج روفر فيلر، السياره المميزه جدا من رانج روفر. اتمنى ان هي يكون التقييم السريع ده عجبكم وتكونوا اخدتوا فكره عامه عن السياره. لو انتوا حابين ان احنا نعمل تست درايف اكتبوا لنا في التعليقات، وحابب ان انا اعرف لو معاك ال 2,800,000 هل هتشتري السياره دي ولا لا؟ اكتبوا لنا ده في التعليقات. اشوفكم باذن الله على خير، وخلونا نكمل باقي معرض في المولة ونشوف معانا ايه تاني.